عسلامة الناس اللي يسمعوا فينا الكل على سيت انترنت youthmore.tn اللي يتابعوا فينا على الباج فيسبوك youthmore واللي يسمعوا فينا على راديو صوت ابن خلدون. اليوم نتلقاو على خاطر لكل بداية نهاية، على خاطر كل مشروع إلا خطوة في طريق طويل، وعلى خاطر شباب تونس هما مستقبلها وهما أملها. أمنت الجمعية التونسية للإعلام البديل بدور الشباب في بناء مستقبل البلاد، وأطلقت مشروع youthmore، مشروع تعلمنا معاه وحلمنا معاه، ومن خلاله عرفنا على ما يقارب من 200 شاب وموهبة من جمعيات مشاريع فنون بأنواعها. لقاو الشباب هذوما في الراديو يوثمور صوت يوصلوه ويسمعوا به من خلاله مواهبهم وانشغالاتهم. اليوم تنتهي هذه التجربة، يمكن نرجع يمكن لا. الاسانسيال اللي احنا حابين اليوم انه تكون النهاية رجوع للبدايات. هاوك علاش اليوم استدعينا لكم مدام مونيتا بلسي باش نحكيو اكثر على الجمعيه التونسيه للاعلام البديل، وباش نحكيو زاده على مشروع يوثمور. صباح الخير مونيتا. صباح الخير، مرحبا بكم الناس الكل. شنو احوالك؟ الحمد لله. معنا زاده على غير العاده، عرفتوهم ديزانيماتور نتاع يوثمور، اما اليوم هما لي زانفيتي نتاعي. معايا لينا شلبي. عسلامة. ومعايا ناجي. ناجي. الحمد لله لاباس عليك. مرحبا بك موني، شرفنا بحضورك. موني نعرفوك من خلال جمعية الإعلام البديل، كنت عرفنا شوية بالجمعية. دونك الجمعية نتاعنا تأسست 2013، أسسوها مجتمع مدني وصحفيين، دونك من الإعلام ومن الميديا. الهدف منها هو تأثير الصحفيين التوانسة، إنه ننضبط قطاع الإعلام من خلال برامج مشاريع اللي نقوموا بها. عملنا برشا مشاريع دونك في الفترة هذية. دونك عملنا مثلا مشروع صحفي فيه على مدة 4 سنوات بالمشاركة مع الجمعية البولونية. دونك كان فيه مسابقات وكان فيه معناها دي فورماسيون بور لي جورناليست في برشا مجالات. مشروع بعد 4 سنين وفيه، على خاطر كل المشروعات تاخذوا مدة بعد تكملوا. عملنا مشاريع كيما دونت فور كاس ما تنسوناش اللي هو كان 100 قصة صحفية حكينا على مشاكل التنمية في تونس. وكان حصلتوا كتاب مزيان برشا الكتاب، وكان في برشا صداع، وعملنا معرض زاده وبرشا مناطق في تونس. دونك هذيك المشاريع اللي نقول احنا الفار نتاع الجمعية التونسية للتعليم البديل. ثم مشاريع اخرى كيما زوم انتو ماي كانتري، كيما صحافة المواطنة. دونك برشا مشاريع. واخر مشروع اللي احنا فيه اليوم هو يوثمور اللي بدا في اخر 2016 وتواصل للتو. مع يوثمور بدلتوا السيبل نتاعكم. فوالا دونك كنا نحكيو على مشاكل التنمية وعلى الصحافة، دونك لكن حبينا نعطيو حاجة أخرى للصحافة اللي نجم نحكي على المشاكل كما نجم نحكي على الحاجات المزيانة اللي في البلاد. دونك السيبل والمحتوى وكل شيء يتبدل. دونك مع يوثمور اللي هو اخترنا السيبل نتاعنا هما لي جون انتر 14 19 حتى أكثر شوية. دونك حبينا نحكيو على قصص النجاح، على الحاجات المزيانة اللي نجم نعملوها لي جون التوانسة. بدات فكرة كيكا، وبعد بيان سور خدمنا شويه مع النشاط الوطني للشباب اللي هو عمل لنا الفوكس جروب من الاول. شنو يحبوا لي جون هذوما كي يجيهم مشروع، شنو يحبوا فيه؟ دونك قالوا لي جون نحبوا بلاتفورم تحكي بالعربيه بالفرنسي بالانجلي، تحكي بالدارجه، نحبوا فيها قصص النجاح، نحبوا الفيديو، نحبوا لي زارتيكل، نحبوا لي 2 دي. دونك الحاجات الجديده حتى احنا اكبر منهم شويه، دونك حاجات جاتنا حاجات جديده. دونك بدينا مشروع يوثمور. ومشروع يوثمور يظهر لي معناها اكتشفت من خلاله انت حتى في روحك، معناها انا نشوف من روحي اكتشفت حاجات فيا انا ما نعرفهاش. بيان سور اذا قابل عبد يعطيك الامل اللي في الوقت هذا الناس كل نعيش فتره سعيده معناها. دونك كل يوم برشا صعوبات، تونس حاسها صعيبه شويه معناها الدنيا معناها باش تعيش فيها. دونك اذا كل يوم تقابل جون اللي هو اصغر منك ويعطيك امل ويحلم ويحب يوصل، يعطيك برشا امل وبرشا حب انك تنجم تطور وتغير. الحقيقه من دير البروجي والناس الكل تحس لي جورناليست يخدموا فيه، خاطر يخدموا فيه برشا جورناليست يكتبوا القصص والكل. دونك واللي تكنيسيان والناس تاع مونتاج يجيب البروبوزيسيون واللي يخدموا في الراديو والكل يجي يقول لك ميرسي على الفرصه، معناها خاطر مش على حاجه، على خاطر ثم اللي جون رجعونا برشا امل وبرشا ما ترجعش واحد يقول لك راني نحلم تجي تقول له لا، بالعكس تجي تمد اليد المساعده وتقول فازي واصل وانا بيدي راني بدلت من داخل معناها كي شفت قصتك والكل. صحيح. موني المشروع نتاع يوثمور سيسيور الفكره من الاول بالكل جات من خلال ان بوزوان. انا اللي لاحظته هو اسمها جمعيه الاعلام البديل. مي معناها كي تشوف انتم فاش قاعدين تعملوا سي سكيفو انه الميديا يعمل
معناها انتوما لاحظتوا الخلل اللي موجود في الساحه هكا ولا ومن بعد بنيتوا على الخلل هذا الحاجه اللي احنا الحقيقه اللي نخدموا في الجمعيه مختلفنا خريجين مع الصحافه معناها دي جورناليست وناس تخدم في الصحافه معناها كل واحد فينا على الاقل عنده اكسبيريونس في راديو في جريده في تلفزه خدامين والكل دونك كي تقول جمعيه تونسيه للاعلام البديل الناس الكل في بالهم الالترناتيف ميديا معناها انك عكس السلطه عكس الناس احنا بالحق شفنا الحاجات اللي ما نجمش نخدموها بالمؤسسات العموميه ولا بالمؤسسات الخاصه اللي عندها خط تحريري معين اللي ما تنجمش تناول المواضيع الكل اللي ثم حاجات سياسيه تنجم تدخل معناها تفرض عليك انك ما تنجمش تقول كل شيء دونك بيسك المجتمع المدني بعد سورتو بعد الثوره اعطانا فرصه باش نحكيو في برشا مجالات نحكيو على الديمقراطيه نحكيو على برشا حاجات نبنيو بها المجتمع من جديد دونك قلنا علاش احنا في ميدان الاعلام نلقى الفرصه هذه متاحه لنا نخدموا الحاجات نقولوا للي جورناليست للميديا هاي الحاجات اللي يحبوها الرجال هاي الحاجات خاطر احنا اقرب ديما معناها السوسيتي سيفيل سورتو في تونس اقرب للمشاغل قالك تمشي سكتور تخدم الكل دونك الرجال من غير الرجال نطلق على المشاكل نتاعو احنا نعطيو كيما بروجي يثمر دونك نجيبوا قصص نجاح مش جوست احنا باش يحكوا عنها بالعكس احنا الدفعه الاولى لقصص النجاح وبعد الميديا يواصلوا معاهم يعرفوا بهم ويكبروهم خاطر بيان سور هما عندهم اودينس اكثر عندهم حاجات اكثر دونك احنا نعطيو الفرصه الاولى كيما برنامج الخطوه الاولى وهم يواصلوا توا يثمر الراديو باش نحكيو على الراديو توا الراديو يثمر معناها اللي يوصل للموهبه انها توصل لهنا وتقعد ونحكيو معاها انا ولا ناجي ولا ولا لينا هي اخر مرحله هي الفيترينا الاخرانيه اللي يشوفها المتلقي باغ كونطخ فما ان باك اوفيس قبل الكل اللي تخدموا خدمه كبيره برشا ونشكروا زملاء اللي قاعدين يخدموا في الكل اللي ما يعرفوهاش دونك انت عرفنا كومون سا سباس من اللي تلقاو الموهبه كومون سا سباس باش تلقاو الموهبه كيفاش تختاروا وشنو الخدمه اللي تصير الكل باش العباد تعرف ماذا بيا تسمي لي زملاء باش هذاك مع رساله شكر للناس الكل. دونك احنا عندنا ايكيب كامله تخدم في يثمر تما دو كورديناتريس دو بروجي هبه المية مروه السعداني دونك هما اللي يشوفوا لي بروبوزيسيون تاع لي جون اللي معناها عندهم مواهب ولا عندهم قصه نجاح مش جون برك نقول ديما نقول راهو يثمر فيه قصص نجاح نتاع شباب وفيه جمعيات تخدم خدمه مزيانه في دي زاكسيون نجموا نحكيو عليهم معناها كل حاجه ما تعمل تغيير ايجابي في البلاد دونك هذيك هي يثمر دونك عندنا دو كورديناتريس دو بروجي عندنا لي جورناليست لي ريزو هو ما نجمش نسمي الاسامي الكل خاطر دونك ريزو في تونس كامله اللي عنده قصه نجاح في المنطقه نتاعو دونك يبعث لنا البروبوزيسيون فما لجنه صغيره احنا في الجروب هي اللي تعمل فاليداسيون دي بروبوزيسيون نشوفوا قصه نجاح هذيك بالحق الجون هذيك قاعده في تنميه ايجابي ولا شنو هو الدوافع نعمل بحث وبعد سي بون فاليدي دونك نعديوها للتصوير يا نختاروا يا اختي يا فيديو ثم الكيب بتاعنا تاع التصوير حسان بشرى دونك حسام دونك وبرشا ناس اخرين زاد يخدموا معنا دونك هما اللي يعملوا تصوير ياخذوا دي رونديفو افيك لي جون يحكيوا شنو الحاجات اللي حاب يحكي عليهم اكثر شنو النقاط اللي يركزوا عليها خاطر الفيديو تاعنا مثلا دقيقه ونص دونك باش يكون خفيف لي جون باش ينجموا تتعدى القصه دونك ما نجوش نقعدوا نصوروا برشا نختاروا الحاجات الايجابيه ناخذوا رونديفو باش نصوروا في التلفزه في اي معناها بواد برودكسيون حاجه نجموا نخدموا فيها دونك لي زارتيكل زاد لي جورناليست يكتبوا يبعثوا لنا نشوفوا نعمل فاليداسيون نشوف تصليح والكل ومن بعد سي فاليدي نحطوها في الباك اوفيس وبعد تنشر في البلاتفورم نتاعنا فوالا اون فوا تنشرت يولي نحدوا موعد بور لو باساج دونك بعد باساج راديو دونك قبل زاد ابار لي دو كورديناتريس اللي يشوفوا لي بروبوزيسيون تما هما لي جون اللي راح يروح ينجم معناها عنده قصه نجاح عنده حاجه مزيانه يبعث لنا دونك عندنا في روبريك في البلاتفورم يثمر اسمها ابعثوا لنا يكليكي يكتب اسمه والكل وبيان سور الموضوع اللي باش يحكينا عليه يوصل لنا احنا بعد نتصلوا بيه ونشوفوا معاه معناها ثم زاد عندنا زاد الايميل نتاعنا يثمر2017@gmail.com دونك يبعث لنا فيه احنا الكيب كامله تقعد تخدم وتشوف وتتصل بهم وبرشا دي جون بعثوا لنا مشينا صورنا معاهم وعندنا في يثمر يعطيكم الصحه واصلت البروجي نتاع يثمر راهي شنو دونك البروجي باش يقعد ان شاء الله باش نخدموا ثم فاز اخرى معناها قاعدين توا نعملوا في الايفالياسيون على ذاك اليوم الراديو باش يكون مش اخر حصه انا حبيت نقول نوضح راهو اليوم اخر حصه اللي فيها خاطرنا عملنا 17 حصه دونك اليوم باش نقولوا هذه راهي التقييم دونك نحبوا اللي يسمعوا فينا توا واللي
ينجموا يشوفونا على الباج فيسبوك يقولوا لنا شنو الحاجات اللي عجبتهم وشنو الحاجات اللي ما عجبتهمش باش احنا نقعدوا في كل فتره خاطر ما تنجمش تخدم حاجه وانت تقول وحدك وانا ناجح وانا كل شيء لا لازم تسمع العباد خاطر هو البروجي اللي نجا الناس اللي تسمع فينا دونك يقولوا لنا شنو الحاجات اللي لازم تتبدل ما تبدلش ناخذ بريود ايفالياسيون وبعد نواصلوا ان شاء الله الفيديو خاطر انا لي جون فرحوا كي يجيو ويتعداو ونجح لو منى نجح شفناه في الكونغري حقيقة الكونغري كان بالولا معناها النجاح نتاع التجربة على خاطر انك تستقطب الشباب هذوما اللي غاية مخيبة كلمة تستقطب دابيتود نستعملوها في حاجات خايبة ما يصيرش نستعملوها في البوزيتيف دونك انك تجيب الشباب هذوما الكل غيان كو هيا اون فيت انصامبل التجارب بتاعكم اجا معنا باش نفرحوا بيك دابيتود نفرحوا الغنى مي اجا معنا باش نفرحوا بيك سي تري امبورطون لو ميساج معناها فريمون سيتي ان سوكسي يعطيكم الصحة توت ليكيب دو دونك ان شاء الله هذه البيريود اللي باش تعديو بها نتعديو ليفالواسيون وميرسي بوكو منى على التوضيحات مواصلين احنا ان شاء الله اليوم احنا احتفاليه راهي اكيد محتفلين مع بعضنا وان شاء الله باش تتعرفوا اكثر على بقيه الجروب. نشكر برشا شباب المخدون على خاطر هما اللي عملوا معنا الشراكه واتاحونا بالحق استوديو لي دو جون نتاعهم لينا ونجي نحبهم برشا دونك اللي عملنا برشا اكسبيريونس حلوه برشا وان شاء الله تتواصل بزاف. ميرسي بوكو منى نسمعوا مع بعضنا انا مزيانه وهنا راجعين. رجعنا لكم كما قلنا لكم اليوم باش نحكيو على تجربة إثمار وما نجموش نحكيو على التجربة من غير ما نحكيو مع لينا ومع ناجي. شنو أحوالك ناجي؟ الحمد لله لاباس عليك. ناجي عارفة أن ساعة بروحك بالكدا دونك أنت قداش عمرك؟ دونك أنا ناجي بن عبد العليم عمري 16 سنة نقرا دوزيام سيونس. وين تسكن؟ نسكن في عمران اي يضحك خاطر يعرفني اللي نعرف معلومات هذوما العباد ما يعرفوكش نجي دونك ولينا اسمي شلبي عمري 16 سنه نقرا سيونس ونخرج على داكورد وهواياتكم شنو؟ عندي برشا هوايات انا نعرفكم تحبوا تقراوا الكتب برشا سورتو انت وتو اكتشفت اللي لينا زاده مغرومه داكور ومغرومين سي تري بيان يعطيكم الصحة ومغرومين توا زاده بالراديو عندكم ايميسيون اخرى في عندنا ايميسيون صوت اي شنو هو الكونسيبت؟ اسمه جو ويكاند الكونسيبت بتاعو انه معناتها عندنا ناخذ انفيتي نساعه ونحكيو معاه على الاغراض وكل شيء ساعات ناخذ سوجي معناتها موجود في البلاد نحكيو عليه والكونسيبت هذا يجي معناتها في 8 روبريك زاده باش يكمل حكينا عليها ونلاقيه دونك عندنا دي روبريك عندنا بوكس ناخذ كتاب في الجامعه نحكيو عليه عندنا نوستالجي ناخذ حاجه مغني قديمه حاجه نسمعوا غنيته وعندنا تركيش لينا تحكينا على سيري تركيه ولا فيلم وتعلمنا كلمات بالتركي عندنا جونيس ناخذ انستغرام ولا يوتيوبر نحكيو عليه عندنا شنو اخر عندنا الارتيستو زادت تعملها لينا تاخذ ارتيست جديد تحكي عليه سمعنا غنيه كانوا مغني كانوا حاجه اخرى نحكيو عليها تعرفنا عليه وعندنا توب 5 تاع غنيات اللي داكور سي تري انتريسون بديتوها من وقتاش قبل لي وثمار دونك الحقيقه انا من الاول بديتها وحدي مع الشباب ومن بعد كلمت نيجي قلت تدخل معايا دخلوا مع دونك هذه بديتوها قبل ما تبداو من ديسمبر داكور شنو اللي فرق معاكم كي بديتوا يثمار شنو اللي فرق خاطر كي تقول لي قديت راديو قبل وكل شيء لقيت كيفاش الفرق انا عايش الخدمه كيفاش معناتها ماهيش فما فرق معناتها تحس الخدمه تاع إثمار صغير اكثر تحس روحك باش تخدم اكثر وبروفيسيونيل اكثر داكور وانت نفس الحاجه انا الحاجه اللي حسيتها بعد يثمار انه مثلا كنت قبل نسكت في الراديو برشا ولا ساعات نروحلو انا ولينا شو مش نسالو توا ما نعرفوش ننظموا الوقت انا الروبريك تجي قبل هذه يعني توا سي بون معناها نعرفوا كيفاش نقسموا وقتنا تعلمنا حاجه جديده داكور تري بيان تعلمتوا كوندكتور
داكور دونك وليتوا اكثر برو عطينا في الحكايه كي نقول لك انا احنا في يوثمار دونك 17 émissions 17 fois 2 donc 34 on a invité presque 34 موهبه وطالون من الشباب. انا اكثر موهبه كي تماركي حسبتني معناتها هما المواهب الكل باهيين هي فما حاجه تقعد في المخ اكثر من غيرها معناها سي سور الناس الكل معي انا بيجي فما عباد قاعدوا في مخي انت انا واكثر. انا الطفل اللي جاي حمزه هذاك ناشط في المجتمع المدني ناشط في المجتمع المدني ويخدم في الكشافه. وي هذاك بقى في مخي ناشط برشا ويحب يزيد برشا حاجات معناتها. داكور وانت ناجي؟ بون صعيب هو السؤال اما باش نختار ساره شمام خاطر كتبت كتاب عمرها 15 سنه. كتاب حلو برشا عجبني الكتاب وهي كي قابلتها زاد حسيت هكا قابلت انتليكتويل تحكي معاها دونك داكور تري بيان. في المستوى الانساني فرقت معاكم يوثمار عن جبلتوا معناها خرجت فيكم حاجه ما كنتوش تعرفوها في رواحكم. اي برشا مثلا ما كنتش نحكي مع العباد انا برشا ما نجمش انا عبد ما نعرفوش ما نجمش نحكي معاهم مثلا. طبعا الدماغ نجم نحكي مع العباد الكل نجم معناها كوميونيكاسيون نجم نحكي معاهم نجم نفسر لهم وجهه النظر نتاعي هذه حاجه باهيه على الاخر تعلمتها من الدماغ. داكور تري بيان. وانت لينا؟ انا حقيقه معناتها حشمه شويه ما نلقاش روحي معناتها نحكي معناتها بالطريقه هذيك كي كنت نعمل في الميسيون تاعي. معناتها نحس في روحي شويه عندي ثقه في روحي اكثر من تعرفت على برشا عباد تانيين. داكور تري بيان. دونك نقول لك انا اليوم اللي مثلا بروجي يوثمار باش نكبروا فيه عندك دي بوان اميليوري تشوف فيهم كيفو اميليوري ناجي؟ دونك هو البروجي يوثمار هو نورمالمون فيه معناها يعملوا برشا حاجات على قصص نجاح الشباب. اميليوري يمكن نعرف الشباب اكثر يشاركوا حتى اللي ما عندوش موهبه معناها مش قصه نجاح كامل جوست يحكي على الموهبه نتاعو الحاجه اللي مغروم بها شويه. داكور باش نزيد نخليكم تفكروا اكثر في السؤال هذا. دونك كيل سون لي بوين ا اميليوري او نيفو دو ليكسبيريونس يوثمار. ما قبل هذا تحط لنا عفوفه غنايم مزيانه وهنا جاي. رجعنا لكم من جديد مع يوثمار. رجعنا لكم الناس اللي تسمع فينا على youthmar.tn ولا تتابع فينا على الباج فيسبوك يوثمار ولا زاد اللي يسمعوا فينا على راديو ويب صوت ابن خلدون. ونرجعوا لنفس السؤال كي البروجي نتاع يوثمار يكبر شنو لي بوين كي سون ا اميليوري شنو الحاجات تحبنا نحسنوا المره هذه باش نرجع مع لينا شنو نحسنوا؟ انا نشوف في تونس فما معناتها شباب في تونس تلقى عندهم معناتها اغراض مزيانه على الاخر اما تلقاهم بازاف ما عندهمش كونديسيون باش يبعثوا يوثمار تلقاهم حتى في جهات تلقاهم معناتها ماهمش معروفين برشا في جهات معناتها في تونس وعندهم اغراض مش نورمال تلقى اغراض يلزموا يكبر اكثر ويلزموا معناتها يتلهي به الدوله والجمعيات والاسوسياسيون اللي كاينه معناتها الاعلام البديل. D'accord, donc plus d'encadrement les jeunes هذوما. خاطر ما تلقى دي جون ما ينجموش ما عندهمش كونديسيون باش يدخلوا الانترنت ما عندهمش انترنت باش يعملوا هذا برشا. Donc ils ont يوثمار se déplacent ليهم هما. D'accord, très bien, c'est très intéressant. وانتي ناجي؟ انا فكرتي بس قريبه فكرة لينا اما انا نقول اللي مثلا شباب اللي عملوا سكسس ستوري اللي ناجحين في مجال معين مثلا يهزوهم بحث الشباب مغرومين بنفس الحاجه اما ما لقاوش طريقه باش يطوروا رواحهم باش ياخذوا منهم الانسبيراسيون باش ياخذوا منهم الفكره كيفاش باش يوصلوا معناها اسكو هذاك وصل كيفي انا في عمري انا لازمني نوصل كي يشوفوا هو وصل معناها يتشجع وما يقولش ما نجمش كل شيء كي قابله هو سينجح هو يقول حتى انا لازمني نولي كيف يعطيه الامل اللي هو معناتها يكبر به الحلم نتاعو. يعطيكم الصحه. انا فعلا كنت نسمع لي راديو et les télé et tout on avait tous des idoles donc عباد اللي نحبوا نوليو كيفهم. دونك انتوما ساعتبروا في لي راديو نتاعنا معناها شنو اكثر راديو تعجبك؟ راديو 6. راديو 6 وانتي؟ انا ما نسمعش برشا راديو. تبعت الراديو اللي ترجع حتى
على الانترنت اكثر بون شويه هكا. باش شكون انيماتور هكا يعجبك تتبعوا؟ ما عندكش حتى حد؟ ما عنديش، نحب انا نعمل حاجه جديده باللي يعطيك صحة. ولينا؟ ما عنديش داكور تخي بيان. انت تعجبني. يعيشك. دونك لينا في الكوميونيكاسيون اون جينيرال انا اول ما بديت تو جافي سيت ديفيكولتي اني نحكي اني نخلي العبد اللي قدامي يحكي. دونك انت خاطر تفرجت فيك انا الجمعه اللي فاتت والجمعه اللي قبلها تو وليت تعلمت هاد التكنيك لا هكا ولا اعطينا دي زاستوس. انا ما نعرف حتى شيء وانت باش تعلمني كيفاش انا انت تو فام كوتشي. دونك انت الكوتش نتاعي توا انا كيفاش نجم نعمل دقيقتين راديو ريوسي. شنو لي زاستوس اعطيني ترى. ما تخافش من الفيديو تاعك، اي تحكي عادي سبونتاني كيف مع أصحابك ولا حاجة. تكون عندك ثقة في روحك كي تحكي معناتها كتبت مهزوزين. هذه الحاجة اللي تعلمنا ما تخافش. ما هي مش حكاية خوف، هي حكاية انك تخاف من لامبريفو خاطر كي تبدا اون ديريكت اكسيتيرا. دونك تخاف من لامبريفو اكثر من لا بيرسون هكا ولا اي. باش ما تخافش لازمك تحضر خدمتك. بيان سور تحضر خدمتك. داكور تري داكور. وانت شنو التكنيك اللي هكا حسيت روحك تمكنت منها مثلا؟ دونك انا قبل ما نجي ليميسيون قبل بنهارين نقف قدام المرايه نحاول الانترو على الاقل تاع البرنامج نقولوا. وحتى في الوسط مثلا كيفاش باش نتعدى من سؤال لسؤال مش نسالو بعد يوفى سؤال نزيد نسال سؤال اخر. وانا نحاول ساعات نسجل صوتي ونسمع روحي. نعمل هكاك حاجات هكاك. هما تكنيكات نعملوها مع بعضنا قبل الليله ولا بليتي من الميسيون نعملوا نعملوا الميسيون بعضنا. دونك مثلا انا نسالها معناها تجاوب نابورت كوا. اما المهم انا نعمل الميسيون نحدد الوقت في بالكم اللي انتوما احنا في العاده نستقبلوا مواهب وانتوما توا راكم مواهب لي دو ما نكونش فاخر مواهبكم. فوز ايت اون تران دو ديفوالي فو تالون. وانا فرحانه برشا بكم الحقيقه. معناها فما تحسن كبير الحقيقه وكل. دونك حبيت نزيد نحكي معاكم على تجربه يوثمار. داكور لو كونسيبت اون لوي ميم اسكو فهمتوه من الاول والا ما فهمتوه؟ كان مع كل موهبه تجي تزيد تفهم اكثر وتفهم شنو هو المطلوب منك بالضبط. اي الحقيقه مع كل موهبه تجي تفهم الكونسيبت تاع الميسيون، تفهم معناتها البيوت تاع البروجي يثمر معناتها شنو هو. كيفاش تحب معناتها تشجع الرجال. كل مره تشوف اغرام جديد معناتها تاع الرجال. كل مره معناتها انا بقيت باهته معناتها قلت هذوما في تونس موجودين ومعناتها وما شكون تلقاه وطنيا معناتها عنده برشا حاجات معناتها فما حاجات تلقاهم انت ما كنتش تتخيلهم هم موجودين في تونس. جوستومون شنو الموهبه اللي احنا مثلا كي جبناها انت ما كنتش تتخيل هي موجوده في تونس؟ الطفله تاع فن الخطابه. داكور. هذيك ما كنتش في بالي موجود معناتها حتى الفن زاد كعرفته. وانت ناجي؟ انا نتاع ستريت ورك اوت ما كنتش نتخيل فما سبور هكاك مثلا في تونس. وهما عاملين حاجه زاد حلوه برشا رغم اللي ما عندهمش شكون يأطرهم والا يعملوا ماتريال معناها ناقصين تأطير. وهما خدموا حاجه حلوه برشا وشاركوا ديجا في المونديال في روسيا وجاوا المرتبه الثانيه معناها وصلوا. ما كنتش نتخيل معناها فما في تونس حاجه كيما هكاك. داكور يعطيكم الصحه. نحب نعرف منك لينا شنو مثلا كي نجيبوا احنا نانفيتي ونبداو نحضروا اكسترا شنو كيفاش انت تقول السؤال هذا تسال السؤال هذا ليه؟ اسكو تو as cette autocensure مش سي با دو لا سانسور مي سي بلوتو انك سي دو لورغانيزاسيون. شنو الاسئله اللي كنت ماذا بيك العبد هذاك سالته له وما سالتوش؟ حقيقة شكون مثلا اعلى في الحاله هذيك خاطر شي فما ريبونس جاتنا انا تو ما ننساهاش وما نبقاش ننساها. انا ما يكون حتى واحد الاعلى بتاعي انا المثل الاعلى بتاعهم. شكون قالتها؟ الحقيقه حما ولد البي. حما ولد البي وفما حمزه زاد قالها. حمزه قالها. ما يكون حتى واحد المثل بتاعي انا المثل بتاعهم.
محليها جملة حتى واحد له المثال بتاعي، أنا المثل بتاع روحي وأنت هذيك هي نفس الجملة قعدت لك في مخك. شو كل مرة تجيب انفيتي جديد، كل جمعة تكتشف حاجة جديدة في الجانب نتاع الشباب التونسي، حاجة حلوة برشا انهم يحلموا انهم معناها ما يوقفوش. انا انت كي تدخل معناها باش تحكي معاه ما تصورش هو عامل هكاك حاجات وعنده احلام كبيرة، دونك انت كي تدخل معاه تحكي معاه تشوف قداش هو معناها ما كان عنده حتى شيء وصل وعمل الحاجة هذيك بيت حاجة باهية. وأنت شنو حلمتك أنا كي؟ شنو حاجة تحلم بها تحب تحققها؟ حلمة توا ما عنديش حلم معين. شنو الهدف نتاعك؟ الهدف نتاعي إذا ما عندكش حلم عندك هدف، عندك ان اوبجيكتيف تحب توصل له، شنو هو؟ الأوبجيكتيف اني انا نحب نبدل في تونس برشا حاجات، بالخاصة نظرة العباد للفن، نظرة العباد لأي حاجة معناها هي مزيانة أما هم يشوفوها كأني حاجة يشوفوها بنظرة أخرى. ولا حاجة qui n'a pas de sens ولا حاجة مايعة ولا حاجة. D'accord, donc c'est donner plus de valeur لأي حاجة عبد يعملها، أي برودكسيون خرجها إنسان quel que soit عمره، إنه توزع avec respect، خاطر c'est comme ça qu'on évolue. يعطيك الصحة. وأنت شنو الهدف نتاعك؟ تو قاعدين تقراو وقاعدين تعديو في لي زيتود نتاعكم، شنو الهدف نتاعك؟ شوف انا حقيقه قبل نتاع ليميسيون تاعي قبل ما ندخل في الجمله معناتها كنت ناشطه برشا، مازلت ناشطه ومازلت باش نكمل ناشطه، خاطر انا اكثر حاجه نحبها في حياتي معناتها ننشط في برشا حاجات، معناتها ما نحبش نكون قاعده في الدار ماذا بيا ما نروح للدار كيف الليل باش نرقد هكا. اي معناتها كنت نعمل برشا حاجات ونحب نعمل برشا حاجات، اما الحاجه اللي نحب معناتها نعملها معناتها في المستقبل انه مشكل انا معناتها نخدم بغرامي، معناتها نخدم معايا عباد بغرامي، نحب نعمل معناتها كان معناتها جات معايا ميسيون كل شيء، دار شباب دار ثقافة نحط فيها معناتها كلوب معناتها تاع الحاجة اللي يحبها الشاب واللي معناتها يحس روحه باش يطور فيها روحه. داكور، مي الحاجات هذيا كي اكزيست معناها انت باش تعملها بريفي، خاطر تو كيما معناها مش برامي ورود، اما كيما دار شباب ابن خلدون انا نشوف فيها اللي هي فما برشا انشطه عكس دور شباب اخرين اللي في الوقت اللي تلقاهم مسكره تلقاهم محلوله قاعدين ياثروا في الشباب، ياثروا فيهم فما مجهود معناها. شوف انا مدينه الثقافه اللي حبت جديده هذيك كان البلان حلمي انا عمري 10 سنين، كنت نحب المستقبل نحل بلاصه كي كان فيها الانشطه بتاع الكل، حتى معناتها كي جيت فما فرصه في دار شباب حابوا يبدلوا فما حاجات حابوا يبدلوا، قلت لهم معناتها افكار معناتها بالرسمي لازمها تتحط، خاطر شي كي يلقى واحد شاب يدخل دار شباب ولا دار ثقافه ويلقى الحاجه اللي يحب عليها هو باش يعملها وقتها يرتاح، يقول انا تو باش ندخل. فما برشا دي جون ما يعرفونيش دار الشباب، اي كي يقولوا له ننشطوا في دار شباب يقول لك وين وهو في حاجه نخلدون ما هوش. وشو الحاجه اللي ناقصه في دار شباب بحال خاطر انشطه فما برشا انشطه معناتها ناقصين، واللي معناتها لي جون معناتها موجودين بحاجه سمي ميوزيك ناقص، ما فماش بروف دو ميوزيك، ما فماش باهي شنو هذا، فما الرسم زاد ناقص، فما الفوتوغرافي ناقص، فما برشا ناقصين. السينما زاد ما عندناش نجي السينما، ما عندكمش نجي سينما، فماش قبل كان عفيف تدخلي عفيف تدخلي اي فما اما اون بوست نقدم تحيه لعفيفي تدخل من بعد معنا شويه، خاطر هي وعربيه وريم وحسين وبرشا اخرين هما من جنود الخفاء اللي قاعدين يخدموا ماناش قاعدين نشوفوا فيهم، اما اللي هما سورتو يعطيو في مجهود مضاعف، خاطر الخدمه اللي ما تتراش هي اكثر من الخدمه اللي تترا راهو باش نوصلوا احنا نعملوا ليميسيون تاعنا. بي دونك انت قلت لي ناقص سينما، فما مسرح السينما ومسرح حاسبين بعض، اما فما هو فما نجي مسرح اي داكو هما ينجم يكون من الهدف، ما فما احنا دي زوبجيكتيف ا لون تيرم اي دي زوبجيكتيف ا كور تيرم. لي زوبجيكتيف ا كور تيرم منكم تحسنوا تبداو ما نجمش انا جو فيز مدينه الثقافه وانا ما عملت حتى مجهود لدار الشباب اللي ننشط فيها، دونك لازم تبدا منك انت، تبدا من دار الشباب اللي تنشط فيها، تقدم الاقتراحات، تقدم الحلول. بالنسبه للبانتور والفوتوغرافي وكل جبنا برشا مواهب نجموا تتعاملوا معاهم، معناها فما افاق انتوما
تحلوهم، لو كنت انتم الشباب ما تحلوش الافاق هذه، ما تستناوش اللي عبد اخر كبير في العمر انه يجي vous propose des choses. Donc c'est à vous d'exiger. Et je pense que سيد المدير دار الثقافه انسان متعاون برشا. Donc vous pouvez essayer وان شاء الله احنا كي نكملوا مع يوثمار نزيدوا نشوفوا حلول وبالك نزيدوا نعملوا حاجات اخرين. دونك توا نسمعوا اغنيه مزيانه ونزيدوا نحكيوا شويه وان شاء الله تجيب حدنا عفاف نتعرفوا عليها ونحكيوا على لي كونديسيون تاع الديفيجن. رجعنا لكم، مرحبا اللي التحق بنا توا على youthmore.tn على الباج فيسبوك youthmore، ولا اللي يسمع فينا على راديو صوت ابن خلدون. كنا نحكيو على تجربة youthmore، على لي جون اللي وحدنا لينا نسيت اسمه كان لينا وناجي، شنو اللي زادتهم التجربة، شنو الحاجات اللي يشوفوا فيهم ناقصين ونجموا نحسنوا فيهم. وأكدنا اللي يوثمار هي حصيلة تعب برشا عباد وبرشا ديزانترفونون، كل واحد يعطي من وقته من جهده من خبرته باش نجموا نوصلوا للأهداف متاعنا. من بين العباد هذوما مدام عفاف. دونك عفاف باش تلتحق بينا ان شاء الله دقيقه اخرى تجيب حدينا. اما قبل ما نحكيو مع عفاف، انت صحاب انت وياها برشا لينا ولا مدام عفاف؟ كلنا صحاب مع مدام عفاف. وعفاف شنو علمتكم؟ خاطر دوري اول كونتاكت. مرحبا بك عفاف، تلتحق بينا. مرحبا عفاف، تفضل تنجم تقعد. عفاف أول كونتاكت للأولاد مع الراديو كان من انت هكا ولا؟ مرحبا بكم. مرحبا عفاف، قدم لنا روحك ساعة. عفاف عفاف درام منشطة في دار شباب حي الخلدون. الاكتيفيتي اللي بها هي راديوات صوت الخلدون. يعطيك الصحة. عفاف أول كونتاكت مع الشباب هذوما مع الراديو، خاطر يوثمار هي إيتاب ثانية. أما هما قالوا لي اللي بداو التجربة مع الراديو من الأول مع راديو صوت ابن خلدون. كان معك أنت، أنت اللي انكادريتو من الأول شنو تشوف الفرق بين ناجي اللي شفته أول مرة ولا لينا اللي شفتها أول مرة ولينا اللي تشوفها اليوم؟ فرق كبير برشا. ديجا جمعة فاتت برك سمعت أول إيميسيون. كنت لما نشوف البداية وشوف توا في وصلتوا ما شاء الله عليهم. هو أنا من الأول كان عندي كود فودر الاثنين. هما جاتني من ولينا، قالت لي راني مغرومة، جاتني هي وأمها قالت لي مغرومة. سمعتها قالت لي راني هكا إيميسيون نحب، كانت هي وبنية سنة فاتت. سمعتها عجبتني، معناتها اكتيف في كلامها وتحضر وتحب توصل. بعد فترة جبت لي ناقية، هو معناتها كنت فوت ناقية. أول ما سمعت صوت معناتها وسمعت الأكسون تاعو أون أونغلي أون فرونسي، معناتها بتكلم عليه حاجة أخرى، معناتها جام أخرى ناقي. ولقيت ثما تناسق كبير بينهم، أغنية كبيرة بين ناقي ولينا. وأدخل معناتها تدخل عليه عنده برشا قبل الخدمة. فما كلكو تكنيك هما نافسين فيها، بدينا بشوية بشوية، ما نقولوش هكا ما نعملوش هكا، ما نتنافسوش هكا في الميكرو. نقسموا الروبريك نتاعنا، نحاولوا نعملوا. هما حبوا كو انيماسيون، معناتها مش واحد انيماتور واحد كرونيكور، حبوا يزوجوا بعضهم ينشطوا. جربنا من الأول وحده ينشط كل جمعة ينشط حلقة واحد، وبعديك الجمعة اللي بعدها ينشط ثلاثة. بعد ولاو مع بعض بالتجربة نتاع يوثمار والكوتشينغ نتاع مدام وداد. برشا العليم تحسنوا برشا، تبدلوا برشا. قلت لك سمعتهم الإيميسيون الأولانية اللي كلها نفس وكلها تقطعات وكلها وين باش يعرفوا ليفولوسيون تاعهم، خاطر ما يعرفوش حتى كل نهار يخدم ما يعرفش شو كان وشنو ولا. وشوفوا الديفيرونس الكبيرة اللي كانوا فيها. وتوا من حاجات ما نمسوش ما نمسوش عندش الصوت، خاطر مش برشا ايزولاسيون في عفيف. انت اون كونتاكت ديريكت كل يوم مع شباب ومع مع شباب سورتو في دار الشباب وكل. شنو تشوف لي بيزوان؟ اذا
صراحه اي حد استجاب مشروع يثمر اللي بزوان تاع الشباب اللي قاعده تشوف فيهم انت كل يوم. الشباب اللي مش الشباب. على فكره انا كل نهار فاش يجيني حد يقول لي نحب ندخل في البلاتفورم ضرب يكلمهم اللي مع يثمر. ومثالش انا عندي هكا موهبه انا ما عنديش سكسس ستوري. عندي تالون انا ما عنديش معناتها ما عملتش. نقول لهم ابعثوا على البلاتفورم تاعهم وشوفوا هما يسمعوكم ولا لا. فما شكون اللي يستنى فيكم لهنا في ويقول توصلنا اما المهم يحبوا يوصلوا صوتهم والتالون تاعهم وتجربتهم وصغار 16 14 17 معناتها فما برشا تالون. فما انا اكتشفت حتى في جو الويكاند اللي يعملوه من يجيو نهار الجمعه من يجيو لينا دوطخ تالون في السيد برشا تالونات. معناتها لما مشيت تحكيو على كتب تقول ما تفرح نفرح مش نفرح انا اصلا نشيخ نبدا غاديك نقول نشيخ عليهم. معناتها صحيح تجي تلقى جون اللي هما توا بريسك يقولوا لي جون في تونس مهمشين ما عندهم ما يعملوا مش مثقفين. نسمع برشا هكا يقولوا دي سونداج 1% ولا 2% يقراو برك. نجي نلقى معناتها عباد تقرا اون انجلي اون فرونسي elle prononce très bien l'accent واللغه واللونغ معناتها maîtrise bien la langue française ou la langue anglaise mais متخبين معناتها يجب يكونوا هذوك قدوه للغير. صحيح يسمعوهم في الراديو يجب يكونوا قدوه. انا بيدي معناتها نغير نظرتي يعني وتولي انت بيدك تعرف ولدك وين تنجم توجهه على خاطر نظرتي انا وانت عفاف سي نظرة معلومة. خاطر نشوف نقول بون ولدي لازم نحطو هكا باش يعرف هكا باش يعرف هكا. باغ كونطخ كي تبدا انت ماكش قاعده تشوف ماكش محتك بالشباب هذوما يظهر لك سي ميستيريو العالم نتاعهم. يعني كيفاش باش نكومونيكي معاهم كيفاش باش مي بالحق معناها انا شخصيا نحكي على روحي التجربه نتاع يثمر خلتني نتعامل اوترومون مع ولدي صغير عمره 6 سنين وخلتني نفهم فيه اكثر معناها فهمت نفهم فيه شنو قاعد يشوف شنو هو اللي انتربريتي. شنو الحاجات الناقصه اللي تشوفهم في البروجي نتاع يثمر؟ ممكن يتعاملوا اكثر مع دور الشباب لانه في دور الشباب غاديك المنبع نتاع اللي تاعنا اللي خاصه احنا دور الشباب بريسك في الحوم الشعبيه اللي موجودين. الحوم الشعبيه فيها تقاليد تاعنا ما يسمح بهم حتى حد. صحيح ما يرام حتى حد ساعه يعدي عمره كامل هو مغمور هكا في التالون تاعو. تحاولوا انتم تنفتحوا على دور شباب اخرين معناتها صرنا ناشطين وتلقاوهم عندهم دي تالون اون بليس تدخل للجهات زاد الجهات عندهم بالحق الجهات العمق نتاع الجهات هي فيها باش الناس الكل تسمع مش تقعد تشوف في غيرها غادي في العاصمه معناتها شوف معناتها هما عندهم كل شيء يوصل صوتهم يوصل بيان كو احنا غادي كنقعدوا اللي ما على خاطر نظرتي انا وياك عفاف ماهوش كي نظرتهم هما يغزروا للمواهب كحلمه ولا كمستقبل. نظرتي انا وياك هي نظره الام اللي تشوف طريقه انها تتعامل مع ولدها ولا انها تنقذ هكا ولا عفاف. بالضبط. انا ديجا شفت برشا لي ساكسيس ستوري تمنيت نمشي نفس الديمارش اللي مشاو الوالدين نتاع لي ساكسيس ستوري هذوك ويعلموك الوالدين هذوكم يعلموك كيفاش انت تتعامل ولا كيفاش تفهمهم ولا لي جون هذوك خاصه في السبور معناتها كيفاش قعدت في مخي هذيك البنيه نتاع نتاع الجدو هكاكا خدت كاس العالم اي فريمون هذيك كيفاش عندها وقت كيما القرايه كيما لونترينمون ما فماش عندها برشا وقت فراغ باش تضيع فيه ولا باش تعمل تقعد عندها وقت فراغ معناتها هكاك ضايعه فيه وقتها كله كومبلي لونترينمون لي زاكتيفيتي الكل. شوفوا نوصلت اليوم كان نقول لك عفاف اللي باش نكبروا في مشروع يثمر وفما دي بوين لازمك معناها لازم نحسنوا. شنو لي بوين اللي تشوف فيهم انه لازم نحسنوهم؟ اولا ندخل شويه للجهات نحاولوا الجهات الداخليه معناتها
والأعماق نتاع تونس نشوفوا فيهم السكسس ستوري واللي تعملوا خاطر كما موجودة هنا في العاصمة كما موجودين غادي ونحاولوا إنه ويمكن أكثر زين. ويمكن أكثر. أي. هنا مختصرة شوية العاصمة خصوصا اللي شفتها معناتها العواصم الكبرى بين كل العمق نتاع تونس فيه برشا سوق فيه برشا دي تالون في المجالات الكل ويحبوا يوصلوا يحبوا يسمعوا صوتهم يحبوا يسمعوا يوريوا رواحهم ونحاولوا هكا حتى في اللي كونغريس جايين تستدعوهم باش العباد تشوفهم تولي عندهم فرص العباد تستدعاهم تولي نعرف ايش عندنا احنا من طاقات في تونس في الاخر ونحاولوا زاد تدخلوا دور شباب خاطر هما اللي يعرفوكم بالشباب اجتمعوا هذيك في دور شباب. يعني هو يثمر لازم يقرب للشباب لهنا احنا عملنا على الشباب باش يجينا دونك توا سي اون اوتر ايتاب انه يثمر تحاول تدق البيبان تاع الشباب فين موجود الشباب. واحد يجيب لك واحد يعرفك بواحد وطاقات موجوده بارتو ثقافه دور شباب ثقافه دور ثقافه في حومها ولا وتكبروا شويه اون بلوس في العمر ماذا بيكم فوق 19 فوق ممكن 20 24 سنه مازال في البريود هذيك زاد كيف يحب يظهر يحب عنده دي تالون ممكن كبرت معاه. رايك في يثمر في الفيرسيون تاعو هذه شو رايك؟ في الفيرسيون هذه اللي توا تعدت. انا في كل سكسس ستوري تتعدى جيتي معناتها سوربري كل مره كل محليهم هذوما جيل غدوه هذوما جيل تونس غدوه. اذا هكا معناتها نقيسوا عليهم تونس باش تكون بخير ان شاء الله خاطر فما معناتها ناس مثقفه فما ناس تلعب سبور فما ناس تحب توصل فما عندهم لي زون بوزيتيف ما شاء الله عليهم معناتها تدخل معطين المدفع وتشوف كيفاش هما يحبوا يوصلوا وممنين برواحهم وممنين سي بيان معناتها هذا اللي عكس اللي نسمعوا فيه معناتها البرا ولا شوفوا يثمر شوف شبابنا فيه شوف شو اللي قادر انه يعطيك الصحة عفاف ميرسي بوكو بور الانترفونسيون نتاعك وتوا نكملوا مع لينا ونكملوا مع ناجي كي تقول لنا الفينيش نتاعك شنو بالضبط شنو الميساج اللي تحب تعطيه؟ دونك انا فينيش حبيت نقول للشباب الكل اللي يسمع فينا الشباب تونس الكل معناها ما تتحاصروش ما تقعدوش في المربع اللي انتم فيه ما تعملوش كيما الناس. فما مقولة تقول هي You are not supposed to blend in when you are made to stand out. معناها ما لازمكش تكون كي العباد ما تكونش كيفهم لازمك تبرز لازم تعمل حاجة تليق في بلادك. الكل نجموا خاطر نحن مادامنا شباب وفما شكون وصل معناها حتى اللي انت توقعت توصل له وتقول كيفاش هذاك وصلت انت تنجم تكون كيفه. دونك الناس الكل اللي عنده حاجة حتى حلمة صغيرة لازم يحققها لازم يقف ويقول انا باش نعمل هكا وهكا وكل بالمرحله يوصل التالي يقول شو قداش انا وصلت معناها مازلت نجم نقدم ويزيد يقدم اكثر. هذاك علاش انا رايي الشباب ينجم يوصل ينجم يقف بالبلاد وينجم يحسنها وفوالا هذا واش حبيت نقول. يعيشك ناجي وانت لينا؟ بالنسبه لي انا نحب نقول للشباب احلم وزيد احلم برشا معناتها خاطر كي تحلم ومن بعد تطبق خممت معناتها تخمم شنو هي اللي باش تحلم ومن بعد تقول توا باش نحقق الحلم تاعي. لا احلم وابدا حقق واش يهمك في لي كونديسيون اللي باش تعرضك الكل سي سور معناتها باش تعجبك حاجات خايبه وباش تعرضك حاجات باهيه ايش يهمك في الخايب كمل ديما في الباهي. يعطيك الصحة ما احلاش من الميساج هذايا نكملوا به الحلقة 17 من برنامج يثمر. رافقتونا على مدى 17 حلقة هذيا شفنا مواهب جديدة مواهب تحفونا شباب قاعد يحلم كما قالت لينا شباب قاعد يتحدى في الصعوبات ان شاء الله نواصلوا على نفس المنوال. نشكر كامل الفريق اللي في الباك اوفيس واللي في الفرونت اوفيس نقول لكم ميرسي وان شاء الله نتلاقاو على قريب. ميرسي باي باي.